نتكلم الآن عن البربر. أولا كلمة بربر ماهيش كلمة ماهيش لاتينية. علاش عملت تجديد النظر في علم الاشتقاق؟ لأنه كانوا يقولوا لنا كل شيء. أنا قرينا في الثانوية الفرنسوية لو غريك لو لاتان، 5 ساعات في الأسبوع. فيقولوا لنا غريك لاتان. بعد أنا نبحث واش معنى بربر، نروح هيرودوت رضي الله عنه، هو من بربر، يقول كلمة بربر ماهيش يونانية، كلمة مصرية تطلق على من ليس بمصري، وهي يقول لك أرامية بربر، وهي عربية. بر بمعنى بن، العربية القديمة موجودة في العبري، بار ليفي بار نابي. بر ولد برا، افرانيا لو في سي اف فوراني، اشتقت منها الانجليزيه فوراني افرانيا. اذا هذو بربر اوريجين اورينتال، سي à l'Orient que se rattachent manifestement les berbères. إلى الشرق ينتسب بكل وضوح البربر. Leur langue appartient au vaste groupe camito-sémitique qui couvre la totalité du Proche-Orient et le nord du continent. لغتهم تنسب إلى اللغة الحامية السامية وتغطي الشرق الأدنى وشمال إفريقيا. جابرييل ديكون من كبار المراجع في اللغات كذا. إذا ما معنى حامية سامية؟ سيدنا نوح عنده حام وسام، سام ويافث. نعم. حام جد ولدوك اسمه كنعان. كنعان باباه تاع مزير ماشي مزيغ. ترى الرجل الضعيف فتزدريه وفي أثوابه أسد مزير نرجاز. ياك تولي ولي سارة مليح بس حموق لدا تلقى راجل. مزير وليس مزير. ولا مزير فهمت ولا؟ الوغ قلت بأنه كل اللغات. اسمح لي. إذن سام جد العرب. نوح علمهم لغة واحدة. نعم. القبائل البربر وكل هذو. حام ذرية حام. أنت حنا خاوة تعلمنا لغة واحدة من نوح. نعم. أنت ولدك تعلم اللغة اللي تعلمتها. نفس اللغة ولدك وولادي كنعان راهو تعلموا اللغة. لما نقولوا الآن كلمات البربرية مشتركة بالعربية ما خذوش من العربية. الإرث المشترك نوح هو علمهم لغة واحدة. نعم. فلهذا هذا الذي يفسر وجود مئات الكلمات العربية المهملة عند العرب والمستعملة عندنا، لأنك لا تقتبس كلمات مهملة. على سبيل المثال الحيف مثلا. الحيف لا في زمان فرنسا اللي يسموه لي زومبران. واش تعلمنا فرنسا؟ الجدربيه لاميري. نعم. 50 60 كلمه. ما تعلمناش كلمه من القاموس الفرنساوي ناخذها. انت ما تروحش القاموس العربي صاب يصوب انصب يا انصب. هذه في القواميس العرب ما خذيناهاش من القواميس من الجدود. نفس التراث الارثي ورثنا لغه واحده، ورثناها بالسماع تربينا هكذا يهضروها لنا في الديار نتاعنا. فهمت؟ اخ عام بلا حساب. فهمت ولا؟ فاذا واش معنى نحن هذا ليدونتيتي والهويه ولا الهويه؟ فهمت؟ هيرودوت لا سانت اوغسطين. نعم. من الجزائر. في الجزائر ماشي الجزائر دروك حاجه، الجزائر فرنسا اللي عملت لها الحدود. نعم. احنا في ذاك الوقت البلاد هذه كان يسموها المغرب الاوسط. نعم. كما من بعد تروح الشرق الادنى، الشرق الاوسط، الشرق الاقصى، المغرب الاوسط. سانت اوغسطين في القرن الرابع من الجزائر، في بلاد الجزائر، يقول انتروغاتي روستيكي نوستري كي سوانت. سالت اهل الريف، اهل الارياف ماشي تاع النبا، يعني ماهوش المدينه تقصد. ماهوش المدينه. روستيك كلمه فارسيه روستائي. من انتم كي سوانت؟ من انتم؟ اجاب الفينيقيون نحن كنعانيون. هذا اكبر شاهد، اكبر تعريف ذاتي للهويه تاعنا.
في القرن الرابع ما كان لا إسلام لا العرب ولا شيء. ها واش راه يقول لك بونيسي. الوغ هذه بون فرنسوية تاع إيبون. إيبون لاتينية تاع فينيقي. نعم. ما هي الفينيقية؟ هي الأبجد سماها اليونانيون الفينيقية، الفينيسيان. من بعد أصبحت بونيك هكذا. إيبون منه بون. نعم. وعندك البقري تاع العرب يقول لك البوني الفينيقي ثقشيشتاقي تحذقت تفنقت هركولة فنق. كلمة عربية فينيقية سمي بربرية كما يقولوا فينيقية. نحن فينيقيون. هؤلاء في القديم كاين كتب على المصريين الفينيقيين طيب اسمح لي. إذن هذا الذي الأسماء تاعهم لي ساراسان لي سارازان كان كثير أسماء يقول كان دخولنا عند الزوال القسطنطينية العظمى وقد ضربت نواقيسهم حتى ارتجت الآفاق لاختلاط أصواتها، ولما وصلنا الباب الأول من أبواب قصر الملك وجدنا بها 100 رجل معهم قائد لهم فوق دكانة وسمعتهم يقولون سراكنو لسارازان. نعم. سارازان كانوا يقولوا ساراسان. سراكنو ومعناه المسلمون. ومعناه المسلمون ومنعونا من الدخول. فقال لهم أصحاب الخاتون هؤلاء من جهتنا، فقالوا لا يدخلون إلا بإذن. رحلة ابن بطوطة. نعم. أستاذ بن عيسى، أنا ببقى